من خاف الله أخاف الله منه كل شيء، ومن لم يخف الله أخافه الله من كل شيء. الله أكبر. من خاف الله أخاف الله منه كل شيء. الله يجعل فيه الهيبة والرهبة. الناس تهابه لأنه متصل بالله، لأنه لا يرى نفسه ويرى أن القوة كلها لله، فتحققت فيه العبودية، فأحبه الله فجعل الهيبة عليه. ومن لم يخف الله أخافه الله من كل شيء. تجده يخاف من المستقبل، يخاف على أمواله، يخاف من الحوادث، يخاف غير مطمئن، محروم من السكينة، محروم من الراحة والاطمئنان بالله.